شو رأيكم بسفرة لبنانية غير شكل مع قعدة cheminée دافية و view تلج؟ مشوا معي تعرفكن عنارة وفخارة، مطعم بميروبا على طريقكن انتو طالعين او نازلين من فريا. قعدته حلوة و cozy وبيقدم اكل لبناني ولا اطيب. الخضرة fresh من المنطقة، واغلب الاطباق يا اما بتنطبخ او بتتقدم بالفخارة. بالإضافة للميزات الباردة والسخنة، في كم طبق بيتميزوا فيهم مثل فخارة البطاطا مع جبنة وفخارة الفليفلة مع حر وبصل. وأكيد السفرة ما بتكمل بلا اللحمة النية على أنواعها من كبة، تابلة وكفتة نية. على فكرة اللحمة دبحن هن، لهيك اللحمة طازة وطرية، وهيدي أطيب لقمة كفتة مع حمص وطاووق مع extra توم. عندن كمان عرق بلدي، وهيدي الأكلات اللي بتدفي بالشتوية. الفوارغ والسنات من الأكلات المفضلة بالنسبة لإلي ولكتير من الناس، بس للأسف ما منلاقيهم بكل المطاعم وما بيتاكلوا وين ما كان. ضروري إنه يكونوا منظفين منيح ومعمولين على الأصول، وهون عن جد رح تنغرموا فيهم بعد أكتر. وإذا كان الطقس صاحي أنا هون بحب أقعد أتحلى وأشرب كباية الشاي. الدبس وطحينة عندهم طعمته روعة، أكيد بنصحكن إنه تجربوه.